السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيده وانتم تشوفوا هذا الفيديو. قبل ما نبداو خياتي نصلوا ونسلموا على الرسول الكريم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد. شوفوا البنات، كنت قاعده وحبيت ندير حاجه لقهوه العصر. درت هذه كيكه الشوكولا وقلت نشاركها مع خياتي على خاطرش هي كيكه اقتصاديه بواحد لاصوص. يا البنات، هذه الكيكه شوكولا في شوكولا بصح ما فيها حتى حبه شوكولا، يعني جات الذوق تاعها بزاف هايل وجات اسفنجيه مع واحد لاصوص. يا البنات قمه واقتصاديه كما قلت لكم، والذوق تاعها اكثر من رائع. نتمنى الوصفه تاع اليوم تعجبكم، واذا عجبتكم ما تنسوش تجربوها اولا وتدخلوا لي جام وديروا لي تعليق محفز من عندكم، ونروحوا مع بعض حبيباتي نشوفوا المقادير تاع الوصفه وطريقه تحضيرها. في هذه الوصفه البنات نحتاجوا 2 حبات بيض. انا البيض تاعي بزاف صغير كيما راكم تشوفوا، وريته لكم. درت 3 حبات، بصح نتيا الا البيض تاعك متوسط الحجم ولا كبير ديري غير 2 حبات. هادو 2 حبات يكفوك. درت 3 حبات تاع البيض، نزيد عليهم رشه تاع الملح ضروريه كامل في الكيكات ولا في الحلويات كامل. نزيد عليهم كاس ناقص اصبع تاع السكر. بواسطه الخلاط الكهربائي نخلط هذا الخليط حتى يولي الخليط اللون تاعو رايح للبياض ويتضاعف الحجم تاعو. هنا اللي ما عندهاش الخلاط الكهربائي تستعمل الفوي اليدوي عادي، المهم تخلط مليح. بهذه الطريقه جبت هنايا نص كاس تاع الزيت، نبدا نضيفه مع التحريك المستمر، يعني نبدا نخلط ونضيف غير بالعقل حتى نكمل الكميه. يعني راكم تشوفوا درت كميه صغيره تاع الزيت، ديروا غير نص كاس باش تجيكم الكيكه تاعكم ماشي ثقيله وتجيكم هشيشه. كملت دخلت هذاك نص كاس تاع الزيت. جبت هنايا كاس تاع الحليب يكون ماشي دافي، يكون بدرجه حراره المطبخ. نضيفوه هكذا بالعقل على دفعات مع التحريك كيف حتى نكمل الكميه اللي عندي. نكمل نخلط غير شويه البنات، ومن بعد هنايا ما نزيدش نستعمل الخلاط الكهربائي. نبدا نضيف المكونات الجافه. نجيب الصفايه تاعي ولا الغربال ولا اي حاجه، ندير 2 مغارف معمرين، يعني بومبي تاع الكاكاو البني يكون نوعيه مليحه باش يعطيكم ذوق مليح للكيكه تاعكم. من بعد هنايا غربلتهم. نزيد هنايا كيسين تاع الخميره الكيميائيه. كيف المواد الجافه البنات دايما في الكيكات سورتو لازم دايما تغربلوهم باش تجيكم الكيكه تاعكم خفيفه وما يجي فيهم هذوك الحبيبات. هنايا بعد ما كملت غربلت الخماره تاعي، نجيب هنايا الكاس الاول تاع الفارينه نغربلو كذلك. ومن بعد هنايا بعد ما نغربلو البنات نجيب هنايا الفوي ونبدا ندخل هادو المكونات الجافه. انايا درت هنايا غير الكاس الاول، راح نزيد الكاس الثاني. هنايا بعد ما دخلت هذوك المكونات الاولى جبت الكاس الثاني نزيد ندخلو بهذه الطريقه كيف نغربلو. ومن بعد نزيد ندخلو بالفوي ولا بسباتولا، المهم الحاجه اللي تساعدكم البنات. ومن بعد هنايا بعد ما كملت دخلتو. دوك تشوفوا القوام اللي نتحصل عليه البنات، القوام اللي نتحصلوا عليه ما يكونش ثقيل وما يكونش خفيف بزاف. كما راكم تشوفوا لازم كي ندير هذاك الخطف في الكيكه لازم يختفي، ما يبطاش بزاف ويختفي، يعني ما يبقاش بزاف باين فوق الكيكه تاعنا. هنايا هذه المرحله مهمه جدا البنات. ضيفوا ملعقه تاع الخل، يعني هاد الملعقه تاع الخل تعتبر كمحسن، ترجع الكيكه تاعكم خفيفه وتجي هشيشه. بعد ما دخلت هنايا البنات جبت سنيوه تاعي، هذه سنيوه 25 على 30 القياس تاعها، دهنتها بالزبده رشيتها بالفارينه وفرغت هذاك الخليط الداخل بسباتولا. بنساعد روحي بسباتولا نوزع كامل هذا الخليط على السنيوه تاعي. ما نخليش جهه ما فيهاش وجهه فيها، لازم نوزعو مليح بهذه الطريقه. ومن بعد كمرحله هكذا ندير نجيب موس ولا الكيغدون ولا ندير هاد العفسه هاد الحركه باش الكيكه تاعنا البنات ما تجيش جهه طالعه وجهه هابطه، يعني يجي المستوى تاعها كامل واحد. كنت شعلت الفرن على درجه حراره 180، سخنته مليح ونديرها طيب. يعني شوفوا لازم تعسوها حوالي هكذاك نص ساعه. في هذا الوقت اللي راهي طيب الكيكه تاعنا نوجدوا الصوص السحريه. هاد لاصوص البنات رائعه،
رائعة، ما حنطيبوها ما والو، ونتحصلوا على واحد لاصوص بزاف بنينه. جبت هنايا 3 مغارف تاع الكاكاو البني كيما قلت لكم مع الاول، خير نوعيه مليحه. 3 مغارف سكر، تقدروا تروحوا اللي تحب لاصوص تاعها بزاف حلوه تقدر تروح حتى ل4. جبت هنايا نص كاس تاع الزيت، وجبت مغرفه صغيره تاع نسكافيه تقدروا تستغناو عليها، ومغرفه صغيره تاع لافاني، ونص كاس تاع الحليب يعني شويه زايد على نص كاس. نجيب الميكسور ونخلط هاد المكونات حتى نتحصل على صوص تكون ثقيله، تكون ثقيله مليح. البنات خلطوا مليح ما تخافوهاش. هنايا ديروا في الطاس ولا في الكاس كيما درت هنايا، ولا في اي بوله هكذا. هذه هي لاصوص اللي تحصلوا عليها. شوفوا البنات شحال ثقيله جات هذه لاصوص بزاف هايله، يعني تقدروا تستعملوها بزاف استعمالات ماشي غير في هذه الكيكه. هنايا هاي لك الكيكه تاعنا بعد ما طابت. شوفوا البنات راني نضغط عليها جات اسفنجيه كيما قلت لكم، 2 حبات بيض تتحصلوا على كيكه رائعه. خليتها بردت غير شويه، دفات برك ماشي بردت، ومن بعد نبدا نسقيها بهاد لاصوص. هاد لاصوص هاد الكيكه ما تحتاج تروحوا تشربوها بالحليب، ولا هي راح تتشرب هاد لاصوص وتجي بزاف خفيفه. شوفوا ما خليت شويه تاع هاد لاصوص ما سقيتهاش كامل. ومن بعد البنات كي تعودوا تقدموها كيما تشوفوني دوكا، زيدوا شويه لاصوص هكذا من الفوق. نخليها تتشرب ونخليها تبرد مليح، ونقسمها معاكم بهذه الطريقه. انا قسمتها قطع صغيره، انتم الطريقه اللي حبيتوا قسموها بها. تحبوا تقسموها دي ترونش تبان لكم كلي اون باتيسري كيما لي ترونش باتيسير هذوك كيما حبيتوا. انا قطعتها بهذه الطريقه اللي راكم تشوفوها، وما درت لها حتى تزيين. يعني ما كي تكون حاجه للدار ماشي للضيف ما ديروش فيها يعني تزيينات بزاف مكلفه. ما درت لها حتى تزيين على خاطرش حنقدمها بلاصوص تاعها ما تحتاج تزيين. شوفوا البنات، شوفي 2 حبات بيض جات هاد الكيكه اسفنجيه ماش حتاخذ لك كامل الوقت كي تحضريها. شوفوا القوام تاعها كيفاش جات بزاف هايله، والصح كامل في البناخياتي جات بزاف رائعه وبزاف بنينه. انا يا البنات ندير لها شويه هكذا لاصوص، نزيد نسقيها شويه بلاصوص من الفوق ونذوقها في بلاصتكم وشهيتكم في الجنه. وعلى بالي باللي اذا جربتوها حبيباتي حتجي بنينه من يديكم. جات بزاف خفيفه، ويعني لي محبي الشوكولا كما قلت لكم هاد الكيكه بالشوكولا، ذوق شوكولا بصح حبه شوكولا ما فيها، وجات فيها يعني تقول هاي مخدومه بالشوكولا. جات بزاف رائعه، يعني اللي في الدار كامل عجبتهم ويعني طاروا بها. نتمنى تعجبكم، ويعني لي محبي الشوكولا هاد الكيكه راح تنال بزاف اعجابكم. وكما شفتوا اقتصاديه، ومكوناتها تقدر تكون موجوده في كل بيت، يعني ما تحتاج مقادير بزاف. نتمنى تجربوها، واذا جربتوها البنات ما تنسونيش تخلوا لي تعليق محفز وجيم، ما تنسونيش. وان شاء الله نتلاقى في وصفات واحد اخرين، ودمتم في رعايه الله حفظه وبقى على خير.